رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسم، طوبى. غندير مرقة كباب. راه درت حمص، زوج طراف تاع دجاج، هنا درت بصلة مع سنات تاع ثوم، وهنا درت رحيت البصلة تاعي مع الثوم، درت سكنجبير، فلفل كحل، الشعرة وحدة تاع جامبو، فاح تاع الدجاج تاع اللحم والحمص معنا، ودرت لها شوية زبدة وشوية زيت تتقلى معنا، ومن بعد نديرها تطيب وبعد نعاود نرجع لكم ان شاء الله. البطاطا راح نديرها في المرقة تاعي في الدولمة. هنا درت الطبقة تاعي الاولى تاع البطاطا، من بعد درت مرقة تاعي تاع بطاطا، مرقة وحمص، وزدت فوقها بطاطا. هنا راح ندير مرقة كباب هذه، هنا راح ندير مرقة ثاني نكسر، يبقى لي غير البيض، نكسر عليها البيض. نزيد لها المعدنوس كما راكم تشوفوا. بعدا كي يقرب الوقت خلاص نكسر عليها البيض، ونقول لكم شهية طيبة. درت الدجاج الكل ونعاود نسقيها هكذا ونكسر عليها البيض كي يقرب الوقت، كي يعود قريب الاذان ديري غير البيض سما برك وتخليها تكتك تجمر. شهية طيبة. هنا عندي بيض ودرت لها شي مرقة، نخلطهم مع بعضهم ونذوقهم في الكباب تاعي. دوكا درنا البيض تاعنا راه يتكتك حتى يطيب البيض وتنشف باه تغدي تسكري عليها. نديرها شي معدنوس نشفت شي معدنوس هاكا نديرو ونغطي عليه. نغطي عليها الطاجين تاعنا ونخلوها تنشف بالعقل. صحة فطوركم.